يقول على راس رجم ما بدا فيه كون اثنين، حرام على متريح البال يرقابه، بداه الفقير المومن اللي جفاه الدين، وسلم يديه الواحد من قفل بابه، وسجد ركعتين وفاضت عيونه الثنتين، وطلب عفو ربه يوم لقياه وحسابه. وبداه الجريح اللي فقد نعمته السالين، عقب ما تقافت سود الأيام بأحبابه، بدابه وهو ما بين يلا وبين آمين، لعل الفرج في طلعة الرجم ورقابه، وحول وهو ما بين ونه ودمعة عين، وضحك من صواديف الزمان وتقلابه، لمح يوم شرف تالي يضعونهم وقفين، شاتيك قطعان ريش العين وركابه، على وين ما ادري لكن اقفوا ولا ادري وين، تناحوا وقفوا وعادلي فيهم طلابه، بغت كبدي من فراقهم تنقسم قسمين، وسم هالحزن وظروف الايام غلابه، وجودي على ساعة لقاء عاد حن حيين، وجودي عليه وبري حالي من غيابه، يا صعب المفارق بين الاحباب والغالين، خصوصا اليوم صرت واحد من اسبابه، فراق يجي من بعد عشرة 8 سنين، ولا فيه يوم يمرنا ما التقينا به، تمر السنين ويمضي من العمر ثلثين، وانا كل يوم يمر ما افكر الا به، اقول اسقني بموت ويقول لي بعدين، الين اقفت صدوف الليالي بمشرابه، طوير الوصل كسر جناحه وطار بزين، وخدين المفارق جاك يومي بمشعابه، غدت جيته حرما علي لين يوم الدين، وغدت شوفته لو هي على الطاير انهابه، يقولون بعد القلب غدت جيته حرما علي لين يوم الدين، وغدت شوفته لو هي على الطاير انهابه، يقولون بعد القلب ما هو بعد العين، وانا اقول بعد القلب والعين متشابه، تراني نذيرك يا قتيل الهوى المسكين، نصيحة مجرب مرة الحزن وقفابه، دخيلك تجنب قولة عاد حمم دين، الايام عجله والعمر ما يضحابه.